بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.